كان زعما هو ال gardien. يا زعما مش ال gardien، واش راح نقول لك، زعما مش ما تلقاش كوارت بزاف، ولو كان كما يقول لك كانت مقابله صعيبه، كانت تكون الكارثه، وحنا كما يقول لك احنا l'essentiel qualifiينا.